والرهان اللي يكتسبوا باعث المشروع هذاك. علاش كما العاده في فقره برنامج اثنيتي باي كونيكت كيو اف اف اليوم باش نحكيو مع باعث مشروع من القصرين اللي تعذر عليه باش يكون حاضر معنا في الاستوديو، لكن باش ناخذوه بالتليفون. ومدام عواطف ميراوي اللي هي غنيه عن التعريف مع باعثي المشاريع، بارك الله، رافقت عديد من باعثي المشاريع باش نتعرفوا معها، اللي هي رافقه خلينا نقولوا فيصل في مشروعه. هذا الكل نعرفوه في فقره اثنيتي. اثنيتي باي كونكت اند كيو اف اف. اثنيتي باي كونكت اند كيو اف اف. فيصل الرباعي صاحب مشروع. الو السلامة. مرحبا يا فيصل. يعيشك. فوزي سامحني خويا، الكهرباء عملتها بيك يا فوزي، خليتك ما تجيش. عملتها بيك في الطريق، مالوريزمون كان بودي نكون بحذاكم غاديك. على كل نسلم عليك انت ونسلم على مدام عوض. خمم في سيرفيس تاع سونتر دابيل هكايا كي تبدا الكراهه طايحه بان ولا حاجه، راهو حاجه مهمه برشا. هاو جاي لو بوزوان، عطيتك فكره. عواطف مرحبا بيك. بيك عايشك تخبيا فوزي. دونك انت كما قلنا باعث مشروع في اطار برنامج اثنيتي. قبل كل شيء فوزي انت عندك حكايه كبيره برشا، معناها كنت قبل عندك شهريه امورك مريقله منظم تقريب في التنشيط الثقافي، ومن بعد رقدت قلت نحب نبعث مشروع. شنو هو المشروع اللي باش نبعثه؟ صحيحه الحكايه ولا؟ صحيحه. انا ما التحقتش بالوظيفه العموميه بالرغم من امتدادي. اما عندك نحكي على الدبلوم وكنت نجم تخدم وتتوظف على روحك وعندك شهريه. فوالا. اي انا عندي استاذيه في تنشيط شبابي وثقافي، كملت عليها ماستر في النوفيل اورغانيزاسيون دو ترافاي، خدمت على تيلي سيرفيس في تونس. وحتى لتوا معناتها جو سوي مون كورسوس حتى نعمل في تيز ان ديفلوبمون دو كومبيتونس ونخدم على ميكانيزم دابرونتيساج. تري بيان. باهي دونك لو بوزوان بالنسبه لك انت وانت من القصرين، اخترت انك باش من سليانة عفوا. دونك جماعه يعطيو. باهي اوكي. مرحبا بك سيدي. مرحبا. سي بون. وقيت نومي. انا الغضب عمل فيك اليوم. اليوم الغضب اكزاكتومون. دونك من سليانة مرحبا بك خويا، نورتنا. على كل نرجعوا للمشروع نتاعك اللي هو مركز نداء ان سونتر دابيل. الفكره علاش بالذات سونتر دابيل؟ هل انه جاي من انه حاجه اليوم في سليانة المشروع هذايا، والا حلمه تراود فيك انت من قبل؟ هو الحقيقه حلمه تراود فينا من قبل، وكما قلت لك توا حتى ترى الماستر نتاعي خدمت على تيلي سيرفيس، وهذاك حل عناية على مجال اسمه لي تيلي سيرفيس واسمه الخدمه من بعيد وجيستيون دو تيريتوار وكل. وخدمت انا في الدومين بطبيعتي كوم لي جون تونيزيان اللي تخرجوا الكل، خدمت في لي سونتر دابيل وفهمت الميتي بالكدا. فكانت لي حلمه في اني انا نهار من النهارات معناتها يكون عندي مون بروبر بروجي دون سو دومين بالذات. هذاك كيفاش معناتها جات الفكره، والحمد لله معناتها. باهي اسمع، الحقيقه نحن في كلام في البزنس معناها على خاطر لو بيزنس نتاعو واضح، تنجم تكون سي فاسيل. معناها اليوم نجم تقول اليد العامله باهيه مقبوله، تنجم تمشي ان سونتر دابيل، ولا على خاطر غيالمون معناها فما ان بوزوان في ولايه سليانه، ولا انت معناها الحكايه الكل انه حبيت تعمل ان سونتر دابيل وكهو؟ معناها خاطر اليوم لو سونتر دابيل فيه برشا بزنس وفيها شفر دافير، معناها هكا ولا لا؟ الامور هو الحقيقه هو هذا من الكل مع بعضهم، على خاطر اولا معناتها بزنس ساهل الحقيقه ولا ما هو ساهل معناتها. لا اما واضح في دي بارامتر شيفري وكهو، في لي بارامتر اللي تنجم تخدم بهم المشروع نتاعك. نقول لك حاجه، انا مثلا على اختلاف 90% من مراكز النداء في تونس ما نخدمش في المارشي انترناسيونال، نخدم في المارشي لوكال اللي هو صعيب، واللي هو على لاكتي للي دونور دوردر في انك تخدم المارشي لوكال، في انك لو بوزوان هذا يبدا موجود في المارشي لوكال كان صعيب على الاخر. معناتها اش معناها مارشي لوكال؟ معناها تخدم مع مؤسسات ما غير ما نذكروهم، معناها ما نحبوش نعملوا الاشهار. اكيد فاهمك. نخدم مع دي دونور دوردر توانسه للمستهلكين التوانسه. والخدمه شنية بالضبط للناس اللي قاعده تسمع؟ مساندة فنية معناتها للمستعملي الهاتف الجوال. واضح. دونك المستعملي الهاتف الجوال قداش تشغل من شخص اليوم فوزي؟ اليوم احنا اون 50 بالضبط، نحن 46 واحد في دينامو في سليانة. وقداها عندك تقريب اليوم اللي معناها انطلقت في المشروع نتاعك؟
تو في العام الثاني نمشيو. باهي تري بيان اوتوكا ماكش وحدك راهو وصلت للسيركوي هذايا، فما شكون يرافق فيك، فما شكون اللي يعطيك في النصايح، فما شكون اللي يقف معاك، واكيد انك راك تكلمها في كل وقت ديما جوانيابل. عواطف ميراوي مرحبا بك مره اخرى. عواطف ديجا انت نعرفك انك ديما موجوده في الجهاد، ديما قريبه للشباب. شنو الحاجه اليوم اللي حسيتها انه في مشروع كما مشروع فوزي تخرج على السيد وتخرج ممكن على الموجود اليوم بالنسبه لسونتر دابيل، خاصه انه هو اشار نقطه مهمه اللي هو يخدم على خلينا نقولوا السوق المحليه. سي فري. الحاجه الساعه يفو دير كو في الحاجه الباهيه خلينا نحكيو احنا في الكوتي نتاع الجانب نتاع فوزي، سي كو فوزي نقولوا احنا عنده الجرين نتاع جون انتربرونور نتاع انه يحب يعمل مشروع. والاكسبيريونس اللي كانت له ولا الخبره اللي كانت له من لي سونتر دابيل جينيرالمون ديما يقول لك لي جون اللي هما يخدموا في لي سونتر دابيل يقول لك راهو سونتر دابيل سي ان ترامبلان بالنسبه لي شومور لو طون اللي انا نلقى وظيفه عموميه ولا حاجه كيف ما هكايا. لو كان تاع خلق منه ان بروجي بروفيسيونيل. اي لا سبيسيفيسيتي فوزي وقت اللي معناتها دخل في البرنامج نتاع ثنيتي يفو دير وفكر باش يعمل مشروع، والمشروع نتاعو معناتها سونتر دابيل. دايوغ هو مش يخدم ديستانس، ما قالش انا مش نحل سونتر دابيل في تونس ولا مش نحله ما نعرفش انا بتاتر في سوسه ولا حاجه، قال انا مش نحل في سونتر دابيل في سليانه. والعباد اللي كلها وقت اللي يسمعوا معناتها بالنسبه نقول انا التوانسه اللي ما يعرفوش بالكدا معناتها سليانه فيها معناتها بوتنسياليتي كبيره. وقبيله بشويه معناتها كما كنا نحكيو لو كان جاو لي جون الكلهم من المصدر نتاع الموقع نتاعهم من هما يليسي دو بونسي دو فالوريزي نقول انا لي ريجيون راهي معناتها ريالمون راهي نقول انا الدنيا بخير ولو فما ديفلوبمون. ودايوغ لو فيت كو يقول لك انا راني اليوم عندي 46 et je veux encore معناتها ديفلوبي لو سيرفيس. ايماجين احنا ما عندناش معناتها نقول مراكز نتاع تشغيل كبيره برشا ولا فرص عمل كبيره برشا في سليانه، لكن هو حاول باش يخلق جو اللي يخدم فيه لي جون كلهم عنده une stratégie de management il est en train de l'intégrer de l'appliquer معناتها في السونتر نتاعو دو تيل سورت انه تلقى هال 46 معناتها موجودين سون بارلي نزيدو نحكيو معناتها على الطريقه كيفاش يتعامل معاهم هو مع البيرسونيل تاعو. نرجع مع هو فوزي. تسمع فينا؟ فوزي ممكن اليوم فما نوعا ما ساعات نظرة دونية شوية المراكز النداء، ممكن انه فما بعض المستثمرين ما حتى اللي باش يحاولوا يعاونوا وكل شيء ما عادش يحبوا يمشيوا في الديمارش هذية بالرغم اللي هو يخلق في مواطن شغل وخاصة في المناطق الداخلية. شنو الارجيومون تاعك اليوم؟ كيفاش اقنعت الجوري نتاعك على انه يتبنى المشروع ويكون يقف معاك برنامج ثنيتي في سليانه؟ هو في الحقيقه يعني انا النظره الدونيه لسونتر دابيل ما نراهاش برشا، على خاطر بعتبر انه مركز النداء هو شركه تصدي خدمات كما اي شركه اخرى، والباهي والخايب موجود في الدومين الكل. مالوريزمون بتاتر فما حاجات اما راهو هذاك سي ان ارغيومون بوزيتيف ولا نيجاتيف في البنش ماركينغ نتاعك، معناها سي ان في هذاك موجود لازمك تاخذه بعين الاعتبار اليوم مع المستثمر والا مع النقاش على المشروع نتاعك. واضح. تفضل. اولا معناتها انا سور لو بلان تكنيك نفهم بالكدا دو كوا يساجي، et sur le plan commercial اليوم موجود لو بوزون في تونس، وهذا السيكتور فورت امبلويابيليتي على خاطر هو سي اون انترفاس ما بين ان دونور دوردر ما بين دي كليون فينو اللي ريالمون ديما نحتاجوا اون انترفاس اللي يكون عندها لي كومبيتونس في الجيستيون دي كومبيتونس في ازداء الخدمه للحريف النهائي، خاطر برشا مرات معناتها حتى كان نقولوا انه عندنا ماس دو كليونتيل كبيره ونجموا نتعدوا بدي سيركوي اخرين، لو سونتر دابيل ريست كيلكو شوز دو كونفيفيال دوما اللي وين تكلم عبد وين تلقى وراه تليفون ولا وراه الايميل باش تلقى عبد اللي نجم يتعامل مع الوضعيه معناتها بطريقه اي ما ماهوش وحده، عنده ان سيناريو يلزموا يتبعوا، معناها فما فينالمون ان ريغلومون، فما ممكن اطار كامل للعمل في الموضوع هذايا. فوزي هكا ولا لا؟ اكيد في الحقيقه ثم ان بروتوكول، لكن لو بروتوكول هذاك نورست كان سوبور اللي يتشبع بانسانيه العبد اللي ورا التليفون باش يعمل بلوس في انه
معناتها ويقدم المساعده الفنيه اللازمه. باهي نمشي معك انت دونك عواطف. انا اللي نحب نقول سي بارابور في السنتر دابيل كيف ما قلت انت فارس. حتى او نيفو نقول انا نتاع معناتها لي انستيتيوشن دو فينانسمون، كي واحد ان جون يقول راني انا عندي ان سنتر دابيل باش يقعد يحارب برشا ويعارك برشا باش يقنعهم. لا سبيسيفيسيتي اليوم اللي عند فوزي سي كو لو سنتر دابيل نتاعو يقدم في خدمات الشركات التونسيه خلينا نقولوا. معناتها علاش نقولوا احنا باللي يكون باللي معناتها لو غان حتى كان فما ان غان ماهوش كيف ما تخدم راهو مع شركات اجنبيه كيما تخدم سور لو مارشي لوكال مع شركات معناتها تونسيه. هذه الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه هو بيدو معناتها فوزي باش يبعد على هالمشاكل هذيا وباش ما يضيعش وقته ويقعد يتعارك ويتحارب على الفكره نتاعو باش يقنعهم اللي هو راه قاعد باش يقدم ولا باش يصدي خدمات جديده للسيرفيس نتاعو. قال انا الى اسيي باش يمشي ويشوف يلقاش ان كريدي فورنيسور وجاب ان ابور بروبر يفو دير في ال 40 مليون. ما استحقش معناها تمويل ذاتي معناتها ريالمون هو عارف روحه شنو باش يعمل من الاول. ولو ريسك معناتها ريالمون خلينا نقولوا احنا دون لو كادر دو بروجي ثنيتي سيتي ان ريسك انه لو جون هذايا وقت اللي باش يجيب 40 مليون ويحطهم سي اون نيتي با معناتها سور احنا من لي كومبيتونس اللي عنده من لي كاليفيكاسيون ومن لا سبيسيفيسيتي دو سون سونتر وما وقفتوش معاه. ممكن انا نقول له سايب عليك وبدل الفكره. تري بيان يعطيك الصحه مدام عواطف. فوزي اخر كلمه ونصيحه للي جون الكل يسمعوا فيك شنو تقول لهم؟ قل انا ابقاو راح حلمتكم وفي عرضكم صباح باش تحقق احلام غيركم صباح باش تحقق حلمك. تري بيان يعطيك الصحه. حلوه نوت بوزيتيف. هذه هي كانت فقره اثنيتي باي كونكت اي كيو اف اف.